السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. احنا ان شاء الله هنشرح في فيديو النهارده مشكلة حصلت في عربية الانترا اتش دي. المشكلة عبارة عن ان صاحب العربية بيشتكي من عدم السحب ودايما العجل فيه سخونية عالية. احنا حلينا العجلة ولقينا الشكل اللي ظهر لحضراتكم ده وتعمدنا نوضح المشكلة لحضراتكم. ده شكل جهاز الفرمله بعد ما حليناه. موجود معانا بنزين بيحركوا الجهاز ده ان هو يتحرك، يدوس فرامل ويسيب. لقينا معانا الشكل اللي ظاهر لحضراتكم ده كده، موجود كده معانا حتت صاج متقفل بيها البنز ده علشان ما يعملش خبطه في مكانه. طبعا ده اكبر غلط، البنز المفروض ما ينعملوش كده خالص، عشان ده شغلته ان هو يدوس ويسيب فرامل. الصنايعي اللي عمل الموضوع ده ما عليتش المشكله ولا حاجه، ده يعتبر ثبت البنز ده في مكانه، ما خلاش معانا الجهاز يدوس ويسيب. نبدا نحله كده. طبعا ده كل ده جافش، المفروض ده يتحرك بايدينا كده بسهوله. ده شكل البنز معانا سليم، مفيش اي تآكل عشان يحط له حته صاجه كده. ممكن يكون في اي خلل في اي جلبه من العفشه فعامله معاه تخبيط، انما البنز ده ما يعملش تخبيط معاه عشان يعمل كده. ده شكل حتت الصاج، دي قطعه ودي قطعه كمان. ده شكل الاجزاء اللي موجوده. كل الكلام ده ماليش اي لازمه خالص. البنز اللي فوق فيه قطعه بسيطه اللي هي دي كده. نبدأ نختبر البنز في مكانه كده. البنز في مكانه مفيش فراغ فيه ولا بوش علشان ينحط له صاج. طب نفترض عربية حضرتك لو فيها فراغ في المكان ده، ممكن تنعمل جلبة على المخرطة في الشاسيه نفسه علشان الجهاز كده يكون محكم، انما ما تحطلوش صاج. ممكن معانا كده سنة شحم بسيطة كده وسنة شحم في مكانه جوه علشان تعمل معانا ضغط بالشكل ده كده. يعني احنا كده بنضغط بس كده البنز بيطلع لوحده. تمام كده، خفيف معانا خالص. والبنز الناحيه التانيه برضه اهو. اهم حاجه بعد ما تتاكد ان البنز ده شغال في مكانه تمام كده، تكون راكبه كاوتش الترابه زي دي كده. لو ما فيش كاوتش الترابه برضه الجهاز ده هيخش له اتربه ياما من هنا كده فيكفش معانا، يعمل معانا نفس المشكله. نبدا نركب جهاز الفرمله في مكانه. بالشكل اللي ظاهر لحضراتكم كده جهاز الفرمله هيشتغل شغله المظبوط، هيدوس فرامل تمام. ولما حضرتك تسيب فرامل الجهاز يرجع من على الطنبوره، ما يفضلش دايس على التيل، الطنبوره تلف معانا كده على الرغم ان الجهاز مقفل في مكانه تمام. دي كانت معلومتنا في فيديو النهارده، يا رب اللي فاد للجميع، والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.